السلام عليكم. طبعا رجعت لكم فيديو جديد وموضوع جديد ومقطعنا لليوم. نلعب شباب كلاش رويال. تو شباب، انا نسيت اقولكم انه قناتي نزل عليها هنيك رويال وكمان اذا تريدون قولوا لي شو اني نلعب خلينا نروح. طيب شباب، فتنا على اللعبة. طيب شباب، هاي التشكيلة اللي يا شباب تخيلوا نخسر. لا يا شباب، خسرنا طلعة. شكلنا شباب نخسر القلعة الثانية. يا شباب لا يا شباب، يا رب نفوز يا شباب. يا شباب يا شباب. طبعا شباب، اعذروني اذا ما بتكلم كثير او اول مرة بصور. لا يا شباب، أول معركة خسرنا فيها. خلينا نلعب المعركة الثانية. طبعا شباب، هي اللي كلان إذا تريدوا تدخلون عليه. نلعب معركة 2 ضد 2. يلا شباب، مباراة سريعة.
طيب والله يا شباب الاثنين عندنا هياكل، خلينا ننزلها. شباب انتم ملاحظين انه اللي انا بنزلهم نفس اللي هو بنزلهم؟ شباب فزنا، مو فزنا لسه. يا شباب والله يا شباب فزنا. طبعا شباب هاي اخر معركة، لان ما اريد اطول الفيديو عليكم. خلينا نلعب. طبعا شباب اعرف بجوز بعضكم يقولوا لي يا امير يا نوب انت ما تعرف التشكيلين جيد ولا تنزل اشياء جيدة. طبعا شباب انا جديد قررت العب فيها او بلشت العب فيها، بدأت. تخيلوا يا شباب نخسر. لا يا شباب الا هذا، هسه حسيت بشعوري وبنزله والخصم فيه يسوي. يا شباب لا يا شباب القرية الأولى. القرية الأولى شنو؟ طبعا شباب والله ما أعرف ليش أحكي عراقي، أصحابي كلهم من العراق. تحية لأهل العراق والبلدان كلها. أوه الشباب القلعة الأولى، خلينا نهجم. لا شباب لا لا لا، يا شباب والله خايف نخسر.
يا شباب. أوه. يا شباب لا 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 نخسر. يا شباب خلاص خسرنا. اوه شباب. زي ما تشوف شباب وصلنا لنهاية المقطع وفعلوا فعلوا